السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم بغيت نشارك معكم وصفه جديدة واللي هي الشوكولاتة الساخنة. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. وندوزوا المقادير. اول حاجة غادي نحتاجوها في هذا المشروب وهي ملعقتين من النشا اي المايزينا، 4 ملاعق من السكر سنيده، 3 ملاعق من الكاكاو المر، ملعقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان، ونصف لتر من الحليب. غادي نوضع المكونات اللي عندي كاملة على الحليب وغادي نخلطهم مزيان بالتراب اليدوي. هنا من بعد ما ضفت المكونات اللي عندي كاملة على الحليب وخلطتهم مزيان بالتراب اليدوي، غادي نوضع الكاسرول فوق البوطه على نار مهيله، وغادي نبقى نخلط مزيان حتى يعقد ليا الخليط. كيف كتشوفوا هنا من بعد ما عقد ليا الشوكولا كيجي على هذا الشكل. غادي نقدمه في هاد الكؤوس. كيجي المذاق ديال هذا المشروب هائل، غادي يعجبكم بزاف. كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. وكيف ما العادة ما تنساوش الى عجبكم هذا الفيديو ديروا ليه j'aime، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك فيها، وما تنسونيش في التعاليق ديالكم، ونخليكم على خير. تهلاو ليا فراسكم.